احنا مقدمين نعمنا 20 candidates من بينهم les chefs et les traiteurs اللي احنا نجي ن présenter و كامل les réalisations تاعهم. عندنا كذلك 20 personnes اللي احنا ن présenter و التقاليد تاعنا اللي مشده تلمسانيه. نقدموا العروض تاعنا تاع الشدة التلمسانيه، البلوزة التلمسانيه، واللي راه عندها شي عرس قريب ولا نتبادلوا les idées، نتبادلوا البلوزة والشدة، البلوزة المنسوج. Bon, c'est un salon pour présenter les nouveaux modèles, un salon pour présenter la création, les modèles جدود, c'est traditionnel avec une touche عصرية. بسطيله fruits de mer، منها عاود بسطيله sucrée. هادو هما اللي راهم الطلبات كثير في العراس وفي المناسبات. Plus hors d'œuvre, hors d'œuvre varié, la plus اللمسة العصرية.